صباح الورد والجمال والروقان. النهاردة هنعمل مع بعض الباث بامز اللي هي الكرات الفوارة بتاعت البانيو. هوريكم طريقة سهلة وحلوة ورخيصة من البيت نعملها بالشكل اللي يعجبنا بالريحة اللي تعجبنا، وكمان هتخلي جلدنا ناعم وجميل. يلا يا حبايب قلبي نبدأ مع بعض، وأتمنى الفيديو يعجبكم. بعد كده هنبدأ نخلط مع بعض المكونات بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. زيت جوز الهند لما نسخنه مش هنحطه وهو سخن، هيكون بس يدوب بقى سايل. كمان مش هنحط مية كتير لاننا مش عايزينها تدوب، احنا عايزينها تفضل متماسكة. لو لقيتوها محتاجة حاجة، هي المقادير اللي انا مديها لكم دي مظبوطة تماما، بس يعني لو عايزينها تمسك اكتر سنة بسيطة ممكن نحط عليها شوية صغيرين زيت جوز الهند كمان. الحاجة التانية اللي عايزة اقولكوا عليها، انا هنا ضفت لون بودرة بتاعة البنجر، يعني بضيف الوان الطعام الطبيعية. يعني لو هنجيب الوان ناخد بالنا ان هي الوان ما بتصبغش، عشان ما نحطهاش في البانيو فتصبغ البانيو بتاعنا. ولو عايزة اللون يبقى اغمق بتزودي شوية الوان، عايزاه فاتح انتي بتتحكمي في درجة اللون براحتك. بعد ما بنخلط المكونات كلها كويس بنمسكها في ايدينا ونطبق عليها جامد، لما نلاقيها مسكت في بعضها كده معناها ان هي جاهزة. بعد كده بقى بنجهز القوالب اللي تعجبنا بالاشكال اللي تعجبنا. في غلطة انا عملتها هنا، حطيت القلب ده طبق زي صيني كده، حطيت فيه الباث بام، وحطيت في حاجات تانية مطاطية اللي هي الرابر دي، وحاجات تانية بلاستيك. لما جيت اطلعه من الطبق الصيني معرفتش، لكن من الحاجات البلاستيك والرابر بنضغط عليها كده لفوق فبتطلع لوحدها، فيستحسن نحطها في حاجة بلاستيك نقدر نضغط عليها من تحت تقوم مطلعاها لفوق، او في حاجة مطاطية لانه في الصيني هتتكسر. طبعا اختاري انتي بقى الاشكال اللي تعجبك وحطي الالوان اللي تعجبك، ودي على فكرة بتبقى جميلة جدا في الاخر انك تهادي بيها حد، بتبقى هدية جميلة قوي. اهم حاجة واحنا بنحطها لازم نضغط عليها جامد جدا، نضغط عليها جامد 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 عشان تمسك في بعضها. ممكن نستخدمها لوحدها زي ما هي كده، ممكن نحط عليها ورد مجفف، ممكن نحط عليها نعناع، ممكن نحط عليها اي اعشاب تعجبكم. انا هنا هحط زهرة البابونج، لانه زهرة البابونج مع المية اللي هي الدافية، لما بنحط مية دافية في البانيو بترطب الجسم وبتنعم. كمان هحط شوية لافندر عشان يبقى ريحتها مختلفة شوية عن التانيين، وهحطهم في العلبة البلاستيك وهضغط عليهم جامد اوي. بعض الالوان سواء طبيعية او صناعية بتصبغ الايد، فلازم نبقى لابسين جوانتي. بعد كده هندخلهم كلهم الفريزر وهنسيبهم لمدة 24 ساعة. تعالوا بقى للحبة اللي هيتفضلوا في الآخر، هنحط عليهم أي أنواع أعشاب احنا بنحب ريحتها مع المية الدافية، وكمان ممكن نحط عليها شوية ورد مجفف أو ورد عادي. أنا عملت ميكس بين الاتنين، حطيت عليهم نقطتين لافندر زيادة
هقلبهم كويس مع بعض عشان حتى الورد ياخد من ريحة اللافندر. دلوقتي بقى انا عدى عندي ال24 ساعة زي ما قلتلكوا اللي في الطبق الصيني، لما عشان مش سهل ان انا اطلعها فاتكسرت، لكن اللي في البلاستيك دي يدوب ضغطت عليها من تحت طلعت معايا حتة واحدة اهي زي ما انتوا شايفين. بنعمل اشكال كتير مختلفة والوان، انا قعدت طبعا عملت شوية اشكال والوان. القوالب بتاعتها ممكن نجيبها جاهزة من امازون، ممكن كمان نشوف علب اللي هي اللي بنحط فيها التلج دي، بيكون في منها المطاطية اللي على اشكال ورود وقلوب وحاجات زي كده، بنجيبها ونعملها، بيبقى فيه اللي هي كل مرة على قد استخدام واحد. تعالوا بقى للحبة اللي لوحدهم دول، هنجيب كيس بالشكل ده يكون شيك شفاف، بيتباعوا برضو كلهم على بعض في امازون زي دستة كده مع بعض، ونبدأ نحط فيهم الخليط بتاعنا ونقفلهم. ممكن نحط معاهم واحدة باث بام وممكن ما نحطش، بيبقى شكلها جميل وممكن نهادي بيها. كمان ممكن نستخدمها نحطها زي ما هي كده على بعضها في البانيو، عشان ما ننضفش كتير في البانيو، لان لما بنرش الورد طبعا بيبقى شكله حلو وجميل، ولكن بياخد وقت في التنظيف. فالناس اللي ملهاش مزاج تقعد تلم وراها الحاجات دي كلها، ممكن تحطها في كيس زي ده وتحطها على طول في المية بكيسها كده. ممكن كمان الحبة اللي اتفضلوا دول نجيب بطرمان ازاز او بطرمان بلاستيك عادي شكله شيك ونحطهم فيه، هيبقى شكله حلو قوي برضو، ونديه هدية. وممكن نحط مع الباث بام، ممكن نحط كمان طبقات مختلفة من الألوان فوق بعضها، يعني اعملوا بقى الديكور بتاعه بالشكل اللي يعجبكم. ممكن كمان نحطه في بطرمان برضو شكله شيك بلاستيك، ونحط فيه خرمة صغيرة، بس ده طبعا مش هنحط فيه الباث بام، نخرمه خرمة صغيرة كده بس يكون بطرمان شكله شيك، ويعمل ديكور وريحة تحفة في الصالة، في السفرة، في أي كورنر في البيت عايزة تغيري الريحة بتاعته. والحلو فيه إن كل فترة ممكن تنقطي عليه نقطتين أو 3 من الزيوت العطرية وتسيبيه، هيفضل الريحة بتاعته شغالة دائما وأبدا. دلوقتي بقى حان وقت إن احنا نتحقق من نجاح الوصفة مع بعض. بحبكم كتير كتير، وأجازة سعيدة عليكم. Have a good weekend.